عالم آثار بارع في العثور على الكنوز والقطع الأثرية النادرة، تكلف المخابرات الأمريكية بمهمة شبه مستحيلة، وهي العثور على أثر تفوق قيمته كل كنوز العالم، وتتسابق في الحصول عليه دول كثيرة. قام بمغامرات تفوق الوصف لكي يحصل على هذا الأثر في أكثر من دولة منهم مصر، وتعرض للموت كثيرا لكي ينجح في مهمته. هل هينجح في مهمته المستحيلة؟ شاهد للنهاية ولا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة حتى يصلك كل جديد. إنديانا جونز عالم آثار بيروح منطقة نائية وبدائية في قارة جنوب أمريكا، وبيروح معاه مجموعة أشخاص استأجرهم للبحث عن صنم أثري ذهبي. لما بيوصلوا للكهف اللي فيه الصنم الذهبي بيطلب الخريطة من أحد مساعديه، لكن شخص واحد منهم بيطلع المسدس وبيحاول يغدر بيهم، بيوقعوا منه دكتور جونز بصوته وبيهرب بعد ما انكشف غدره. وبعد دخولهم الكهف بيكتشفوا عناكب سامة على ظهورهم، وبيكتشف جونز فخ في مدخل الكهف وجثة شخص سبقهم لهناك، وبيجدوا بئر عميق وبيقفزوا من فوقه. بيشوفوا الصنم الذهبي وبيستعجل مساعده عشان يروح يجيبه، لكن جونز بيوقفه وبيكتشف وجود فخ آخر. بيمشي جونز بحرص وبيروح يجيب الصنم الذهبي، وبيطلع كيس رمل وبيضعه مكانه بحرص عشان خايف من وجود فخ آخر بيحمي الصنم من اللصوص. ولكن بيكتشف إن الفخ ابتدى يعمل والسهام بتنطلق نحوه من كل اتجاه، وبيقفز مساعده وصوت اندي معاه وبيطلبوا منه وبيقول له اديني التمثال الأول، وبيديهوله وبياخده وبيهرب. وبيقفز فوق البير قبل باب الكهف ما يقفل، وبيخرج في آخر لحظة. بيكتشف إنه مساعده الخاين وقع في فخ، بيلاقي فخ آخر وحجر ضخم بيتجه وينحدر نحوه وبيجري بسرعة خارج الكهف. لكنه بيلاقي قبيلة الهوفيتوس بيحاصروه، وبيكتشف إنهم قضوا على مساعده الآخر بالسهام. وبيلاقي منافسه مستكشف الآثار الشرير بيلوك معاهم وبيطلب منه الصنم الذهبي، وبيسجدوا كلهم للصنم اللي واضح إنهم بيعظموه. وبيهرب جونز، بيطلب منهم بيلوك يقضوا عليه. بيجري جونز وبيوصل لصديقه اللي بينتظره بالطائرة، وبيطلب منه يدور المحرك بسرعة وهو بيجري. بيدور المحرك وبيقفز جونز في النهر، وبيركب الطائرة بسرعة والسهام بتنطلق نحوه من أفراد القبيلة. وبيجد أفعى داخل الطائرة وبيقول له صديقه إنها أفعى أليفة، وجونز بيكره جدا الأفاعي. بيعمل دكتور جونز في التدريس بجامعة في أمريكا، وأثناء عمله بيلاقي كتابة على جفون أحد تلميذاته، بيلاقي مكتوب على جفونها I love you، أنا بحبك. بعد ما بيخلص المحاضرة بيلاقي أشخاص من المخابرات الأمريكية في انتظاره، وبيقولوا له عرفنا عنك يا دكتور جونز إنك متعدد المواهب، بالإضافة لأنك أستاذ في علم الآثار. عرفنا إنك خبير أيضا في أمور ما وراء الطبيعة، وبارع في تجميع القطع الأثرية النادرة. وبيبلغوه إنهم هيطلبوا منه مهمة سرية جدا، وهي إنهم علموا إن هتلر بيحاول العثور على تابوت العهد أو تابوت السكينة، وبيبلغوه إنهم عايزين يحصلوا عليه قبله، وبيكلفوه بمهمة البحث عنه. وبيقولوا له إن مهمة البحث هتكون في مصر، وإن الألمان مستمرين في الحفر بحثا عن التابوت في مدينة تينيس الفرعونية القديمة. وبيأكد لهم دكتور إندي إن مدينة تينيس المصرية هي المكان المحتمل فعلا لوجود تابوت العهد. وبيقول عالم آثار آخر زميله في الجامعة إن كان في فرعون مصري اسمه شيشك قام بغزو القدس في عام 980 قبل الميلاد، ومحتمل إنه أخذ التابوت لمصر ودفنه في مكان ما في مدينة تينيس المصرية القديمة، وإنه خباه في حجرة سرية اسمها بئر الأرواح. وبيقول لهم إن بعد ما أخذوا الفرعون المصري شيشك هبت عاصفة رملية استمرت لمدة سنة وابتلعت الصحراء مدينة تينيس بأكملها. وبيسألوا دكتور جونز هل تعرف الشكل الحقيقي لتابوت السكينة أو تابوت العهد؟ وبيوريهم رسم له.
وبيسألوه عن الشيء اللي بيخرج منه في الرسم، بيقول لهم ان ده برق او نار. وبيقول زميله ان الكتاب المقدس بيقول ان الجيش اللي بيحمل معاه تابوت العهد بيصبح جيش لا يقهر، وبيقولوا كده عرفنا سر اهتمام هتلر بيه. بيركب جونز الطائرة عشان يروح نيبال ويجيب من هناك شيء هيساعده في المهمة المكلف بيها، وبيشوف شخص بجواره بينظر له باهتمام. بيقابل صديقته ماريون وبترحب بيه بطريقتها عشان ما بتشوفهوش منذ سنوات، وبيطلب منها ميدالية أثرية برونزية كانت مع أبوها، وبتقول له تعالى خدها غدا. بيجي الشخص الغريب اللي كان بجوار جونز في الطائرة وبيطلب منها نفس الميدالية اللي طلبها منها جونز، وبيتضح إنه ألماني وبيطارد جونز واسمه توت، وبيهددها بالنار. وبيجي جونز في آخر لحظة وبيتبادلوا إطلاق النار، لكن المواجهة مش متكافئة لأن معاهم رشاشات. بيمسكوا جونز وبيشيلوا المكان، وبيأمر توت بإطلاق النار عليهم، لكن جونز بينجح في تخليص نفسه. وبيشوف توت الميدالية وبيحاول ياخدها لكن بتحرق ايده، وبيصوب شخص المسدس على جونز لكن بتنقذه ماريون. وبيخرجوا بعد ما اشتعلت حانة ماريون، وبتضطر توافق على بيع القلادة بعد اللي حصل لها مقابل مبلغ $5000. وبيروحوا معا مصر عشان يبدأوا في مهمة البحث عن تابوت العهد. بيقابل جونز وماريون صديقهم المصري صلاح، وبيقول لهم انه بيعمل في التنقيب مع الألمان. وبيعرف جونز منه ان بيعمل معاهم مستكشف الآثار بيلوك اللي كان عاوز يقضي على جونز في رحلته لجنوب أمريكا وهرب منها. وبيعرف منه انهم بيبحثوا عن تابوت العهد في بئر الأرواح، وبيقول له جونز انهم مش هيقدروا يجدوه بدون القلادة دي. وبيطلب منه جونز يساعده في العثور على مترجم يترجم الأحرف المنقوشة على القلادة، وبيقول له أعرف شخص ممكن يترجمها. وأثناء سيره مع مريم في السوق بيجي أشخاص يهاجموه فجأة وبيتغلب عليهم. وبيهاجم شخص ماريون وبتجري منه وبتدخل منزل، وبيروح وراها وبتضربه ضربة بتفقده الوعي وبتختبئ في سلة ضخمة. بيبحث جونز عن ماريون وبيهاجمه شخص بسيف، لكن بيتفوق السلاح الأمريكي المتطور، وبيحيوه الصعايدة الجدعان. بيكشف القرد عن مكان ماريون، بياخدوا ماريون بالسلة المختبئة فيها وبتنادي على جونز عشان ينقذها، وبيبحث عن الصوت، لكن الحواري في الصعيد صعبة. بيشوف أشخاص حاملين سلة وبيجروا بيها وبيروح وراهم، وبيشوف أشخاص كتير بيحملوا سلات ضخمة وبيوقعها كلها منهم عشان يبحث عن ماريون. والصعايدة الطيبين بيسيبوه وبيقدروا ظروفه، وبيسمع صوتها وبتستغيث بيه مرة أخرى، وبيجري خلف شخص آخر بيحمل سلة، ولكن بيبدأوا يطلقوا عليه الرشاشات. بيطلب منه متسولين فلوس، وبيقول له واحد يا بيه الله يكرمك يا بيه أنا عايز أتعشى. الله يخليك يا بيه، يا بيه هتمشي اتعشى بيه يا بيه، الله يخليك. بيهاجم جونز السيارة اللي بتحمل ماريون وبتنفجر، وبيقابلوا أشخاص وبياخدوه لمكان، وبيكتشف إن بيقودهم مستكشف الآثار الشرير بيلوك، وبيطلب بيلوك من جونز ينضم معاه في العثور على تابوت العهد مع الألمان، وبيحاول يهاجمه لكن بيجد معاه أشخاص مسلحين. وفجأة بيجي أطفال وبيقولوا له تعالى يا عم هندي، وبياخدوه منهم، وبيتضح إنهم أبناء صديقه صلاح، وبياخدوه معاهم المنزل. وبيأذن الأذان الجميل وبيسمعوا جونز. بيقدموا لجونز تمر مصري، وبيدخل شخص وبيضع سم على التمر. بيحضر صلاح مترجم عبري وبيترجم الكلمات المنقوشة على القلادة، وبتقول الترجمة اطرح من الطول قدما واحدا. وبيكتشفوا ان الألمان ومعهم بيلوك بيحفروا في الموقع الخطأ. وأثناء ما إندي بيبدأ ياكل تمرة بيمنعوا صلاح، وبيكتشفوا ان القرد مات وان التمر مسمم. بيتنكر إندي وبيصبح صعيدي، وبيروحوا لموقع الحفر الألماني، وبينزل لبئر الأرواح، وبينتظروا صلاح في الخارج، لكن الألمان بييجوا يطلبوه للعمل. بيستخدم جونز القلادة في انعكاس أشعة الشمس اللي هتساعده في العثور على مكان تابوت العهد. بينادي جونز على صلاح وما بيلاقيش رد، لكن بيجي صلاح في الآخر وبيطلع معاه. بيشوف جونز ماريون وبيكتشف إنها لسه عايشة وبيفرح جدا.
بيحسب جونس المسافة بالمنظار بين بئر الأرواح والمكان اللي فيه التابوت، وبيطرح أقدام منه زي ما وجد في القلادة، وبيحدد مكان تابوت العهد تماما. بيحضر توت الألماني إلى مصر وبيقابل بيلوك. بيحدد جونس مكان التابوت وبيطلب من الأفراد اللي معاه الحفر، وبيبدأوا وبيصلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. وبيوصلوا للمكان وبيسأل صلاح الأرضية بتتحرك ليه في الأسفل، وبيكتشفوا وجود المئات من الثعابين السامة في الأرضية. وجونس بيكره الأفاعي جدا، وصلاح عارف كده، ومع ذلك بيطلب منه ينزل هو أولا. بيجيب بيلوك فستان لميريوم وشكله كده معجب، وبيهددها تهاوده عشان الألمان. بينزل جونس الشجاع أولا لأسفل الحجرة، وبعد نزوله وجهه بيكون مواجه تماما لوجه أفعى مصرية شرسة منهم، وبيسحب جونس رأسه ببطء من أمامها، وبيقرر يشعل فيهم النار عشان عددهم كبير جدا. وبيبدأ يفتح صندوق حجري مع صلاح في الوقت اللي بتحاول ميريون تستغل سكر بيلوك وتهرب. وبتصوب السكينة ناحيته عشان تهرب، ولكن بيجي توت، وبينجح جونس وصلاح في استخراج تابوت السكينة أو تابوت العهد، المهمة اللي كانت شبه مستحيلة لمئات السنين. وبيبدأوا يرفعوه ببطء للخارج، ولكن بيلوك بيكتشف حفرهم وبينادي الألمان، وبيجوا بيقولوا له شكرا سهلت علينا المهمة. وبتيجي ميريون وبيقذفوها مع جونس، لكن بيلوك بيحزن عشان خدوا العروسة منه. وبعد ما بيكذفوا ماريون بتنزل للأرضية، ووجهها بيصبح مواجه أيضا لوجه أفعى منهم، وبترتعب. وبيقول لهم بيلوك الوداع، وبيغلقوا عليهم الحفرة العميقة وبيمشوا، لكنه لسه حزين على ماريون. بتبدأ الأفاعي تتجمع حواليهم، وبيشوف جونس الأفاعي بتدخل من الجدار. بيوقع جونس التمثال على الجدار المقابل عشان يبحث عن مخرج لهم. بتدخل ماريون الناحية الأخرى وبتتكئ على الجدار، لكن بيكون في جثث موتى بتبدأ تتساقط فوقها. بيكتشفوا فتحة في جدار الحجرة، وبيخرجوا وبيلاقيهم جونس بيحضروا لنقل التابوت إلى ألمانيا. بيحاول جونس يصعد فوق طيارة من الطائرات اللي واقفة، وبيوقفوا جندي ألماني وبيهاجموا، وبيتغلب عليه جونس، ولكن بيجي جندي آخر وبيهاجم جونس وبيتصارع معاه. وبيحاول قائد الطائرة يطلق عليه النار، لكن بتنقذه ميريون وبتصعد الطائرة، وبتشوف قوات ألمانية جاية وبتطلق عليهم النار، لكن باب الطائرة بينقفل عليها، وبتنادي على جونس. بيتغلب الجندي الألماني القوي على جونس، لكن الحظ بيساعد جونس، وبتصدم الجندي الألماني مروحة الطائرة، وبيخرج جونس ميريون. بيقابل صلاح وبيقول له إنهم هينقلوا التابوت للقاهرة، وبيقول له ينتظروا في القاهرة وإنه هيروح وراهم. بيصعد جونس شاحنة وبيهاجم السائق، وبيدفع عربة من عرباتهم من فوق جرف. بيتصاب جونس في كتفه وبيهاجمه جندي ألماني وبيوقعه من الشاحنة. بيتعلق جونس في مقدمة الشاحنة، وبيحاول الجندي الألماني يصدمه في العربة اللي أمامه، لكن جونس بينزل أسفل الشاحنة وبيوصل وراها، وبيصعد وبيهاجم الجندي الألماني، وبيدفع العربة اللي فيها بيلوك. وبياخد جونس الشاحنة اللي فيها التابوت وبيختبئ بيها داخل سوق، وبيساعدوا أصدقاء صلاح من الصعيدة، وخلفه بيلوك مع الألمان. بينقل صلاح التابوت على ظهر سفينة عشان ينقله إلى إنجلترا بعيدا عن الألمان. بيودع جونس صلاح،
وبتقبل ميريون صلاح وبتودعه، وصلاح مش مصدق نفسه وبيغني. وبيصعد جونس وميريون السفينة. بتيجي قوات ألمانية وبيحاصروا السفينة ومعاهم بيلوك، ولكن بيختبئ جونس منهم داخل غواصة ألمانية أخرى. بتوصل السفينة والغواصة لجزيرة، بيرتدي جونس زي جندي ألماني. بيطلب بيلوك من الألمان يفتحوا التابوت ويتأكدوا منه قبل نقله لبرلين. وبيهاجمهم جونس وبيهددهم انه هيفجر التابوت، وبيقول لهم انه مش عاوز غير ميريون. وبيقول له بيلوك افعل ما تشاء، وهو بيعلم جيدا انه مش هيفجره ابدا لانه عالم اثار ويعرف قيمته جيدا، بالاضافة الى انه يعلم قدسية التابوت. وبيتراجع جونس، وبيبدأوا ينقلوا التابوت في مكان مفتوح عشان يفتحوه. وبيأيدوا جونس وميريون وبيشاهدوا من بعيد. بيبدأوا يفتحوا التابوت وبيلاقوا رمال، وبينصدموا وبيضحكوا. ولكن فجأة بتصدر أصوات قوية مرعبة من داخل التابوت وموجات كهرومغناطيسية شديدة. وبيشوف بيلوك أشياء نورانية شديدة بتخرج من داخل التابوت. وبيشاهد جونس من بعيد، وبيطلب جونس من ميريون إنها ما تنظرش أبدا للتابوت مهما حصل ولا للأشياء اللي هتحدث، وبيطلب منها تغمض عينيها. وبتبدأ تخرج أشياء نورانية مرعبة جدا تفوق الوصف من داخل التابوت. وبيشاهد الألمان ومعاهم بيلوك في ذهول شديد. وبينبهروا من المناظر العجيبة الملائكية، ولكن فجأة بتتحول لقوة مرعبة جدا. وبيستمر جونس في إغماض عينيه هو وميريون وسامعين الأصوات القوية جدا والمرعبة. وفجأة بيخرج من التابوت برق بيخترقهم كلهم، وبيخترق أعينهم اللي كانت بتشاهد. وبيصرخوا بشدة من الفزع، وبيصبح المكان كقطعة من الجحيم. وعمود برق بين التابوت والسماء. وبيفتح جونس وميريون عينيهم وبينجوا من اللي حصل. بتشكر المخابرات الأمريكية جونس على نجاحه في المهمة، لكن جونس وزميله في الجامعة بيرفضوا إنهم يفتحوا التابوت مرة أخرى، وبيستاءوا من إصرار المخابرات على فتحه. وإن كانوا مصرين على فتحه لازم يكون تحت إشراف علماء كبار.